هاي لي في جيسبر تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده. ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو هذه في احسن الاحوال. لا فيديو ديال هذا النهار غادي نهضروا على دي برودوي البشره، سورتو بلوس بشره هذا النهار برودوي على اوتر شوز، على مشتريات. الوغ غادي نبارطاجي معكم مشتريات ديال الشهر اللي فات بالنسبه للبشره، وغادي نقول لكم سكو جو بونس، واش سافو لوكو انك تاخديه ولا سافو با لوكو انك تاخديه. ان توكا فريمون مون افي كيما هو، لا كان البرودوي زوين ولا ما كانش زوين. دونك فوالا في هاد لا فيديو هادي غادي نهضروا على كيلكو برودوي ديال لا مارك كلينيك بالنسبه للبشره، واش سافو لوكو ولا. اول برودوي غادي نهضر لكم عليه هو هاد لا كريم هيدراتونط من لا مارك كلينيك. هادي اللي شنو كدير؟ كتهيدراتي البنات، سي اون كريم كتهيدراتي، كتولي كترد لكم لابو ديالكم ليس، كتعطي فريمون واحد الترطيب اللي عالي بالنسبه للناس اللي عندهم البشره الجافه حتى الميكست. وإلا بغيتو فريمون شي حاجه بلوس على واحد لا ريزولتا بلوس، خصكم تستعملوها مع لو سافون ديال لا مارك ومع لوسيون كلاريفيون ديالها اللي هو هذا. ابري غادي نهضروا فرانشمون هاد الراي ديالي بكل صراحه في هاد لا كريم هادي. لا كريم الي با مال، كترطب، وسورتو فريمون بالنسبه للناس اللي عندهم بشره جافه و ميكست، سورتو الناس اللي عندهم بشره جافه كيلاحظوا فرق في الترطيب. عندها ترطيب عالي جدا، كتستعمل الصباح وبالليل، كتستعملوها على الوجه ديالكم وعلى اللوكو ديالكم. شنو بغيت نقول لكم؟ واش فريمون تاخدوا هاد لا مارك هادي؟ انا تنقول لكم لا. كاينين دي مارك اخرين اللي قليلين شويه في الثمن ويمكن لكم تحصلوا على نفس النتيجه ديال هاد لا كريم. ما كنقولش ماشي خايبه، مي بالنسبه للبنات اللي غادي يقولوا لك لا بغينا نشريو فريمون لا مارك كلينيك، وي سي فوز افي دو لارجون بوركوا با شريوها، يا با دو سوسي. اون ساشون البنات انا سي اون مارك اللي ما تناخدش طول طون، تناخدها فوق السولد. دونك هاد لي برودوي هادو شاك برودوي واخداه موان 40%. نورمالمون كدير هادي شي 50 ولا 60 اورو، موان 30% ولا 40%، خديتها يمكن بشي 25 اورو ولا شي حاجه. دونك سافا سي ابوردابل. مي سي فري لا مارك كتجيني شويه غاليه، وسورتو انني ما عارفاش فيها فريمون لي برودوي اللي يمكن لي ناخذهم. حتى الا ضيعت 50 ولا 60 اورو كنعرف البرودوي ديالي راه زعما كيستاهل. دونك ملي كنلقاهم في السولد، ملي كنلقاهم ناقصين شويه في الثمن، هذيك هي لوكازيون باش ناخذهم ونتيستيهم ونشوف واش فريمون سافو لوكو ولا لا. هي الي تري بيان كوم كريم، الي درات بيان فريمون. يمكن لكم ديروها الصباح وبالليل على الوجه ديالكم وبيان سور العنق ديالكم. شنو كدير عاوتاني؟ هيدرات تو لو لون دو لا جورني، رونفورس لا باريير ديدراتاسيون دو لا بو، rend la peau plus résistante، كترد البشره قويه، بلوس قويه على دابيتود. دونك فوالا انا اللي لاحظت فيها، باش ما نكذبش عليكم البنات برايي الصريح كوم دابيتود، انا اللي لاحظت فيها انها كترطب مزيان. وشنو اللي يعجبني فيها وسي ان ملي كديريها على وجهك اون فيت تدخل وجهك تو سويت، ما كتبقاش عاطياك داك لو في ديال وجهك ميدام ولا راكي دايره عليه شي كريم ولا. فريمون تدوز كريم هاد لا كريم تدوز كريم هاد لا كريم. ابري غادي ندوزو لهاد لوسيون كلاريفيون. هذا الحجم الكبير، صراحه الله ما كانش يسحب لي واش كاين فيه الحجم الكبير. هاد اللوسيون ديجا البنات مجرباه، ماشي خطره ماشي جوج، ما سحبليش انه كان فيه هاد لاطي هادي كبيره. دونك حتى هو نفس الشيء. خديت مني كانت فيه يمكن 40 ولا 30%، ما خديتوش غالي بزاف، حتى هو تقريبا خديته بواحد 25 اورو ولا شي حاجه بحال هكا. الوغ هذا لاش كيصلح البنات؟ منين كتغسلوا وجهكم، كتحيدوا المكياج، كتحيدوا كلشي، كتديروا النيطواياج ديال الوجه ديالكم، فريمون كتكون بشره نقيه، كتابليكيو هاد اللوسيون هذا كلاريفيون انه تيقشر الوجه. هو منين غادي تشموه
غادي تشموا ريحه الكحول البنات. انا هذا هو لو بوين نوار اللي ما عجبنيش فيه، ان منين تتابليكيه فريمون تتشمي ريحه الكحول مجهده، بحال اللي كديري شي ان فيت كيفكرني في داكشي ميديكال. مي باغ كونطخ شنو كيدير هذا؟ انه تيقشر لابو، كيحيد هذيك البشره الميته اللي كتكون في الوجه. مي ماشي كنقول لكم بشره ميته راه كيدير لكم ان بيلينغ، مي ان جونغ دو بيلينغ، كيحيد لكم واحد الطبقه ديال البشره ديالكم، ديال البشره ديالكم كيحيد واحد الطبقه ديال البشره اللي كتكون هذيك الطبقه داك الجلد الميت اللي كيكون الفوق كيحيدو. فوالا هذا ما خصكيش تابوزي فيه، خصك ديريه خطره وحده في النهار بالليل سي تو، ما ديروهش ديما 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 ديما، سينو غادي يفرع لكم لابو ديالكم، حيتاش هو فريمون قاصح. مي لي في ديالو غزاله البنات، هو شويه كما قلت لكم قاصح بالنسبه للعينين والنيف، لودور فريمون تري فور، مي سافو لو كو انكم تشريوه وتستعملوه قبل ما ديروا شي كريم اللي غترطب لكم الوجه. الوغ كينصحوا بانك تستعملي هاد لوسيون، تستعملي معاه هاد لا كريم هادي، وتستعملي معاه صابون كنبغيو نهضروا بالعربيه وبالفرنسي كتخرج مخلطه مزربقه بحال هذا الشكل. لو صابون ديالهم خصك تستعملي حتى هو باش كتكون عندك واحد لا روتين 100% هي هذيك. مي انا لو صابون فرانشمون ما بغيتش ناخذو. اون بليس اون سو مومون شو ان تران ديسيي واحد لو صابون اللي قلت لكم خديت من راه بارطاجيتو معكم، اللي خديتو من واحد لو سيت من فلسطين اللي بالزيت البلديه اللي واعر البنات، ما فيهش بزاف ديال المواد المسرطنه وداكشي. فوالا ابري غادي نهضر لكم على هاد لا كريم هادي، لو كونتور دي زيو، نشوف واش تبان. الي فوكس. غادي نهضر لكم على هاد لا كريم هادي ديال لو تور دي زيو، كونتور دي زيو، حتى هي خطيره البنات فريمون. كما كنقول لكم غنيه فريمون، تتنوري بيان، تتغدي هاد لا بارتي بيان، سورتو ان سو مومون وليت فريمون قلت النعاس والسهر بزاف وشرب القهوه وكلشي. فريمون ان سو مومون شوي فريمون قلت لكم فريمون، مي شوي ان سو مومون ستريسي tout le temps, il y a rien vraiment qui me soulage. Donc بقاو لي سيرن ديالي ولاو كيبانوا. انا نورمالمون ما عنديش لي سيرن نهائيا، ما كيكونوش فيا لي سيرن. الوغ بهاد لا كريم هادي وليت تنغدي هذيك المنطقه اللي عندنا اوتور دي زيو، اللي خصها ضروري خصها انك تغديها ديما. دونك كديريها قبل ما تبغي ديري الماكياج ديالك، يمكن لك انك تغدي هذيك لابارتي وتخلي هذيك لا كريم انها تشرب، وبالليل بيان سور منين تكملي غسيل وجهك وديري لا روتين ديالك كاملها غادي تابليكي هاد لا كريم هادي اللي غادي تسولاجي شويه هادوك لي زونتي، هادوك لي سيرن ولي بوش. بالنسبه للبنات اللي كيكونوا عندهم دي بوش هنايا كتساعد على الازاله ديالهم. دونك سافو لو كو. الوغ كما قلت لكم لا مارك كلينيك معروفه، ماشي انا اللي غادي نجي نبريزونطي لكم هاد لا مارك هادي، مي اسكو سافو لو كو او با. كاينين دي برودوي اللي يمكن لكم تاخذوهم تغماض العينين، وكاينين دي برودوي اللي سافو با لو كو انكم يمكن لكم تلقاو في واحد لا مارك اخرى اللي كتكون شويه قليله، في الثمن فريمون. هادي باغ اكزومبل الا ما عندكش البيدجي ديالها بلا ما تصدعي راسك معاها، ولا كما قلت لكم يمكن لكم تاخذوها في الوقيته ديال السولد كطيح لكم كما قلت لكم 25 20 اورو. دونك سافا انا يمكن لي نديباسي هذاك زعما يمكن لي نشريها. مي باغ كونط كاينين بزاف ديال لي كريم هيدراتونط في جميع لي مارك. ان شاء الله شي نهار غادي ندير لكم فريمون ان فيديو سبيسيال كريم هيدراتونط اللي بري ديالهم شويه قليلين واللي كنلقاو حتى في اكسيون البنات واللي واعرين. قولوا لي الا بغيتو بحال هذا الشكل
بحال هذا الشكل هذا ديال لي فيديو خليوه لي في لي كومونتير يا با سوسي. دونك فوالا لا فيديو ديال هذا النهار هي هذه. جيسبر انكم تكونوا استفدتوا وانكم ماشي غير تسمعوا سميت لا مارك انكم تبغيو تشريو لا مارك، حيت بزاف ديال الناس لا مارك لا مارك لا مارك لا مارك، راه ما كايناش غير لا مارك. خصنا نكونوا انتيليجون في لي زاشا ديالنا، خصنا ماشي غير نمشيو ونضيعوا الفلوس في والو اللي فريمون انا ما كنتش كنديرها افون. هذا اعتراف مني لكم، ما كنتش كنديرها افون. كنت غير فين ما شفت شي حاجه في شي مارك واخا تكون غاليه، واخا تكون هذه كنقول صافي راها ان مارك راه سي سيغ غادي تكون مزيانه. با دو تو ما تمشيوش في هذا الاتجاه هذا. سا فو با دير راه مارك، سا فو با دير راه زوينه، راه واعره، راه توب، راه هادي. كاينين شي حوايج اللي تلقاوهم في ليدل اللي تقولوا نتوما ليدل ما يمكنناش نشريو منه لي برودوي، وتلقاو دي برودوي واعرين وطوب دو توب. ان شاء الله غادي نشارك معكم دي فوا الا بغيتو بيان سور هاد لي برودوي هادو. سور سو البنات جيسبر ان لا فيديو تكون عجباتكم. ما تنساوش انكم تابوناو وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد، وانكم الا عجبتكم لا فيديو بوركوا با انكم تهزوها وتبارطاجيوها مع صحاباتكم ومع احبابكم. تنقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله. تشاو.